فرجيني جسمك يا حلو. Wow bro، oh oh my God، جذبتني. Wow، شو هيدا رجال انت، انت كتير قوي bro، ما عم فيني صدق. وبعدين؟ وبعدين؟ هو صوتك البايخ. وبعدين؟ كون زلمة ولا؟ وبعدين شو بدي؟ شو بدك انت طالع لك بدون تياب؟ وشو بدك فيني؟ طالع انت الزلمة يعني؟ ايه زلمة، شو بدك تعمل؟ ليش مطلع فينا تطليع؟ مثل كأنه واحد بحب التاني يعني. بدك يعني احبك؟ NR ايه. بتعرف شو بدي لحوس بعد؟ شو يا خيي اللبناني؟